شي يوم من الايام وعيتي ولقيتي حالك شاب، شو اول شيء بتعملي؟ Finally! Hi guys! أنا حأعمل لك ال intro اسمعي. Okay بس خليني. Hi guys! كيفكم؟ اشتقتوا لي؟ No؟ لا؟ I'm a big fan. حبيبي this is نارين. اخيرا اخيرا عم نصور فيديو سوا. عملنا كثير vlog سوا، بس انه بدنا نقعد نعمل فيديو لان انتم كلكم بدكم هالشيء ونحن بدنا نصور هالشيء. نارين like مثل اختي، so قلنا ليش صح انا شقرة وعيوني خضر. Yeah. بس we're still انه sisters. في شبه. So بدنا نعمل فيديو على السريع. على السريع. بدنا نسألك أول شيء 5 أسئلة محرجة. كم like بدنا نجيب على هالفيديو؟ بدنا نجيب 100,000 like. لا لا بعتقد كثير. خليها 50,000. 50,000. I think that's fine. Okay. 50,000. 50. Yeah, okay. واللي ما بيعرف قناة نارين ححط لكم الرابط تحت، تعملوا لها subscribe و like وتتركوا لها comments حلوة. أول سؤال. ها. I don't know why I'm like I'm shaking my leg. I'm like come on. شو ألأم شغلة عملتيها لشخص أو رفيقتك أو شي حدا؟ إنه شيء كثير لئيم. No, you don't need to start with that. إنه شيء فكرت رجعتي إنه أنا كيف عملت هيك بهالشخص؟ Oh my god. يلا يلا إلينا. هاي الشيء له تقريبا سنتين صاير أو كان جديد ما أنا مبلشة باليوتيوب، كان عندي 200,000 subscribers، كنت كثير مبسوطة فيهم هالقصص كلياتها. So كنت عم صور فيديو مع رفيقتي وتخانقنا أنا وياها بالتصوير، إنه كانت كثير منفعلة وعم تعيط وكذا. I'm like شو القصة؟ إنه أنا اللي لازم أعصب، شو القصة هدي؟ تخانقنا، so أنا تركت البيت وفليت، وبعدها نشرت post على الانستغرام وخليت من النوع اللي بتعرفوا الرفقة لما تمروا بظروف صعبة. So نشرت post على الانستغرام، البنت حسابها تسكر and we're best friends now. Yeah. بعدكم رفقة؟ Yeah. يعني سامحتك ولا تسامح منيح. خفت على حالي ليلى. هلا بتحط لي صورة على الانستغرام، بتذكر حسابي. كل ما بنقعد انا وياها بنتذكر الموقف بنضحك. That's so awkward. شيء محرج جدا. Okay، اغرب شيء عمله حدا من متابعينك؟ اغرب شيء عمله fan. اجاني تليفون من بيت عمي من اسبانيا، بيتصل فيني، بيكون على الخط في حدا تاني. So في fan متصل بعمي اللي عايش باسبانيا وجايب رقمه ومخلي عمي يتصل فيني. So عملنا اتصال نحن الثلاثة سوا Skype. لحد الان، لحد الان عمي بيواجه هالمشكلة. اوف. كل اللي بعيلتي هيك، ان كانوا اولاد عمي، عمامي، خالاتي، كلياتهم كلهم بيعرفوا عالم بدهم يحكوا. Yeah بيكرهوني والله العظيم، يعني بيكرهوني لهالسبب. اها. اخر مرة بكيتي فيها؟ اخر مرة بكيت فيها كانت يوم الجمعة. بتعرفي اليوم؟ بعرف اليوم لانه كانت حلقة مسلسل. Oh my God. صدقوني ضليت تقريبا 20 دقيقة وانا عم ابكي وعم احضر، وعدت المشهد كذا مرة، وبعدين رحت عم اجري وانا عم اجري عم اتذكر بس وابكي. نانسي عجرم. عم تجري وعم تبكي. Yeah وحياة الله كثير متأثرة. انا كمان، انا ما ببكي بالحياة العادية بس بالمسلسلات ما عندي مشاعر او شيء لحتى ابكي يعني. Exactly. اذا حدا بيقول لي شيء بقول له okay. Yeah انا نفس الشيء، بس انه عايش مع العالم بالبرنامج لا خلص عشت الحب، عشت الحزن، فراق وما بعرف شو، صرت بالعلاقة. I know. Okay. إذا شي يوم من الأيام وعيتي ولقيتي حالك شاب، يا ليلى، لقيتي حالك إنه خلص صرتي شاب شي يوم من الأيام، شو أول شي بتعملي؟ كثير شغلات. شو ممكن أعمل؟ Yeah كنت قصيت شعري على الصفر. Yeah؟ Yeah. ايه وشوف على احساس. انا كثير انا ما بحب ما في شعر؟ لا بس انا بحب قص شعري كثير، فصاير عندي عقده لدرجة انه انا بحب قص شعري على الصفر. اذا يعني اذا انا شاب Britney Spears. No انا لا شعري بجننك انا، بس اذا شاب ففورا بروح قص شعري او بربي دقن. ايه yes. اخر سؤال، شو شغله تكرهيها عن نفسك وشغله بتحبيها بنفسك؟ يعني سؤالين بواحد. بتشينو اثنين بواحد. الشيء اللي بكره بحالي انه بعطي ردة فعل كثير قوية وقت بصير حدث. Yeah. ال reaction عندي بتكون مثل مثلا رفيقتي خنقنا وياها فورا انستغرام ال reaction post. عندي كانت كثير قوية، بس بعدين يعني كنت مثلا نتخانق هيك خلص انه okay حل عني. Yeah. بس انه مواضيع تانية فردة فعلي كثير قوية. والشيء اللي بحبه بحالي هو يعني انا بحب حالي شو بحب حالي؟ انه كثير ودودة للناس. شو يعني ودودة؟ بدي ترجم ليلى، يا ربي دخيلك. ودودة يعني كثير محبة للناس. okay okay. هل تفهمين العربية؟ لا نعم. هل تستوعبين ما okay yeah thank you نارين انه حياتي. جيتي على القناة وجاوبتي اسئلة ما كان بدك تجاوبيها so no حبيت حبيت Yeah. حبيت هالتجربة حلوة، فأنا حبيت إنه متواجدة هون مع أختي. نحن دائما بنتقابل هون، so انتم تحت بالتعليقات حطوا لنا اسئلة بدكم تعرفوا عنها أو شيء فيديو عبالكم تشوفونا نحن الاثنين ايه فيه. exactly، شيء اخترعوا لنا شيء. Yeah. deal deal. Okay. No لا بلا. okay انا عم صدق So funny. بلا اشتاقوا بس الهوتيل حبوني. حيطلعونا من Yeah, I think المحل. كثير انبسطت اني انا هون، ولازم نوصل الفيديو ل 50,000 like. Yes guys، يلا bye، بشوفكم بالفيديو الجاي. Peace. بدي تعمل peace معك. 1 2 3 peace.